السلام عليكم، واش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غادي نصايب la soupe كتجي زوينة ومفيدة للوليدات وزوينه في هذا البرد. كنحتاجوهم بزاف les soupes في هذا البرد. الطريقة ديالها سهلة وحتى المكونات سهله. نبداو المقادير على بركة الله. عندي هنا درت جوج قرعات صغار خضرين، هنا جوج خيزوات، درت بطاطا وحده وبصله، وهنا عندي صدر ديال الدجاج. غادي نبداو ناخذ طنجره، غندير كلشي هكا. غادي ندير مليحة، شوية ديال البزار، ندير شوية ديال زيت العود وغادي نشحرها مزيان. اهم حاجة باش كتجينا la soupe زوينة هي ضروري نشحروا الخضرة ديالنا. بعد ما كتشوفوا درت الزعتر وتقلات مزيان، غادي ندير الماء سخون وغادي نخليها طيب ومن بعد نتلاقاو. بعد ما la soupe طابت، حيدت الدجاج وطحنتها، والدجاج درت له بحال هكا، درتو هكا طريفات صغار. وغادي ندير شوية la crème. la crème ماشي ضروري، على حساب كنتو كتبغيوها ديروها، ما كتبغيوهاش ما ديروهاش. دابا غادي ندير خليها غير شوية فوق البوطه باش يغلى ليا هاد la crème ونتلاقاو في الطبق النهائي ان شاء الله. بعد ما la soupe ديالنا وجدات، غادي ندير شوية الفرماج غير باش على حسب شي ديكور، تقدروا ما ديروش ماشي ضروري. ها la soupe ديالنا وجدات، كنتمنى تجربوها وتعجبكم. الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه عليكم.